اليوم على جوهرة اف ام. مسلسل عيلة خرطر، سلسلة من الأجواء العائلية الطريفة. عيلة خرطر، بطولة لطفي بندقة، مها شتورو، بلال العريبي، تمثيل رباب بوريو، ضيوف الشرف رامي بن عبد الله، كمال بن جيمة، أنيس الباجي، وصابر سيزار. عيلة خرطر برعاية بعد 50 سنة عام ورا عام سيكام محبة وغرام. مرياح artisan fromager. استناني يا حليم يا بنتي، بربي اخطاني توا شوية، خليني نمشي نطلع لك ال plombier مكبوب الصعب من اللي ريتو ما ريت خير. امان امان ماما، اسمع هذايا اسمع هذايا، لقيت الاغنية. امان امان ماما، يا بربي يزيني بالاغنيه توا وقته، توا انا نقول لك نهار عليا وشوف بوك شنو اللي باش يجيب لي وشكون باش يجينا نهار اليوم. تي خليني نمشي يعمل ضربه ويجي في قاع الحانوت. شنو هذا؟ يا ولدي يا ولدي اش تعمل؟ مدام راهو ضاي سيد رمضان، راهو ضربتين وضربة، فهمتي كيفاش؟ يعطيك ضربة من غير قاضي. شنو اللي ضربتين وضربة يا أخي؟ ما عندي ما نعمل، أنا نستنى فيك بالسويعة. سامحيني كان غلطت معاك، خاطر ذي اللي قلتي عليه الفوين هذي ذاك هذي يزيني نلقى لها حل ويزيني نركز، فهمتي كيفاش؟ اي زاد على ال Coupe d'Afrique لازمك تركز. يا مدام راهو الصبر الطيب، افهميني كيفاش يا مدام، راهو الصبر الطيب، وراني انا ما رقدتش تو 3 ولا 4 ايام، ناخذ لها غمضه، فهمتي كيفاش؟ ونقوم لها كي عيني مفنجله، وشو عندك tournevis؟ هيا بلا روايق عليا، لا طيب لا عثمان، هيا نهار عليا يا ولدي، عندي مازال العشاء باش نركبوا الناس الكل صايمه، شنو الريق هذا اللي تعمل فيه؟ اسمعيني ناكي نعطي كلمة، يقول لك الزغلام يا ضاير راهم الناس تستشهد بي اصلا، فهمت كيفاش؟ وذاك هذي الفوين هذي معذباتك، الماء ذاك يهرهر، نبدا انا جاي من شفت هذيك، شفتها فين الخزنة نتاع الماء، وانا جاي كاكا واحدة واحدة زليز كل نحيه باش نتبع الفوين هذي منين، عاقي عداء. ينحي عمرك قاعدة عواقفة خير. أي زيزي من تلغبيب هذيا اللي جاب لي راني صايم رمضان مدام. يا ودي شكون اللي ريتو عازقو؟ أمورك أمدان، راني صايم سيدي رمضان، وماذا بيا ماذا بيا كان تعطيني تسبقة، زاد معالينا عيد راهو، والعيد مصاريف، ونشرب شوية بريوش شوية. اي شوية تشري. اي توا باش نعطيك تهيلك التسبق، هاي التسبقة توا باش تجيك. أحلام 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 يجاني، جيب السبركة في يدك ويجا. مالا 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 ماما باش تسبق له فلوس بس بركة، ماما صعيبة برشا، ما صاب بابا جاب حذانا، ماما زاده يبدا هو زاده عنده سبركة يسبق له ذهب ريحة معاك. اخرج عليا اخرج عليا، ما جاش مسعود تو نباتو قعود احنا. شكون اللي ذبح قعود؟ تاش فما شبيكم صوتكم خايف في الدار؟ وقيل مدام انت راك مرا عصبانه، وانا الخدمة ذي راني ما نخدمهاش، فهمتي كيفاش؟ خلي الماء كاكا ذاك كاكا الفوين زاد ما عليك، تو تعرفي قيمتي، وانا تو حتى كان تعطيني 100 مليون مش نخدم، فهمتي كيفاش؟ ما تحبوش الراجل. الو سي فوزي، الحمد لله رب العالمين اللي تحسنت عليك وكا، الحمد لله. قول لي وين الدار وين؟ انت وين بالضبط؟ حدد مكانك سي فوزي، وين بالضبط نجيك انا؟ انا كل كاين négatif بحذا العطار اللي فهمت على يميني. ريت العطار على يمينك؟ الخضار على يسارك ولا؟ او ثم زازار مقابل، ثماش كافيتيريا بجنب حماس، ال pharmacie التالي حذا واحد يبيع في joint culasse، تربط معاهم وتلقى direct الدروج، اجي على المدارج ولا الشقة رقم 14 32 ال bloc 11. اخرج في التليفون، في التليفون. هاني معاك هاني نستنى فيك، هاني نستنى فيك. ابعث لي على الواتساب. هاني هبطلك هاني هبطلك هاني هبطلك هاني هبطلك. يا سي فوزي نورتنا، يا سي فوزي محلاك سيد الرجال، قال لي نجي جاء malgré كنت تراني سي فوزي. والله لا فيد الله، الحمد لله رب العالمين، لا فيد الله، لا تعبت لا لوم لا نهار كامل لا نصوم، لا فيد الله، لا راني لا في الجوارات، لا فيد الله، والله لا تعب لا فيد الله. سي فوزي، سي فوزي. يا كرة، بيك، يا مرحبا كرة، بيك. يا كرة البحيرة، شنو تو؟ ما حبيت نرحب بيه، اما سي فوزي قبل ما نبداو في حتى شيء، السؤال هذايا ديما يبدا معبعب على قلبي، انت معبعب. علاش؟ اي يعبو عبعاب. علاش انت سي فوزي البنزرتي وقت اللي انت مستيري في الاصل؟ والله لا فيت الله، لا سألت له سؤال، لا روحي لا فيت الله، لا لقيت له جواب لا فيت الله. هيا مرحبا بك على كل، مرحبا بك. بابا حتى انا باش نرحب بعمي، باش نرحب، مش باش نرحب، باش نرحب بعمي فوزي. بابا انا عمي فوزي ديما متغشش، يحشش برمضان ولا بلاش، ما يفلت حتى match، sportif وكل حكاية، ما يحبش تفادليك، يحب التكتيك وفي كل ماتش يعمل clic يو. والله لا فوت الله، لا قالت الحق لا فوت الله، انا لا كل كايله بالكف لا جوارات، لا مواطنين بالكف لا فوت الله، انا لا عادي لا تكتيك لا 4 4 لا 5 لا فوت الله، كل كايله négatif لا فوت الله، اكره ال positif لا فوت الله. اي تفضل، اي تفضل نتعشاو، اما راهو كلمة هذايا بعد ريت كيفاش سي فوزي. تو انا حبيت نسال حاجة، تو بالحق تو تلقى مثلا في بنزرت تلقى اللقب نتاعو صفاقسي، معناها انت باش تراني، معناها تنجم تراني النادي الصفاقسي والنادي البنزرت مع بعض ولا كيفاش تعمل؟ انا فوت الله كيما لا لطفي بندق فوت الله ويكره البندق لا فوت الله، انا كاك لا فوت الله فوزي بنزرتي ومستيري لا فوت الله. هيا بركة، هاني حضرت لكم ماكلة صحية على كيف كيفك، بطماطم كاملة ومقشرة وفرشكة محطوطين في حكة متاع سيكا. هاكا عملت لكم برايكة عظمة بوفاسي، وعملت لك كسكسي مغربي يقتل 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 فيه علوش بالفاكهة، وعملت لك مريقة حلوة، مرقة حلوة هي المشمشية بالعوينة، الله ليه مش مؤمن، مرشوشة بالجلجلين والعسل، والحمرة هو علوش حليب. علوش حليب هذا يا سيدي نذبحوا العلوش وحده والحليب وحده. شو ولا كل كاي لا ماكلة ذي، شنو أنا لا ماكلة ذي ما ناكلهاش لا فوت الله، أنا لو كان ناكل طرف منها لا فوت الله لا نبقى حياتي كل صايم وما عادش نفطر لا فوت الله. لا لا والله لا، قل لي عاد شنو اللي اخترت من الميني خليني نهزلك. ميني الراجل قتلو mini، mini كيبدا jupe mini و maxi menu، قولوا menu mini راهي تقصد على المنيو يا مدام. فهمت، لا تقصد لا mini bar معناها لا فوت الله، مش مشكلة فوت الله. الميني فتلك فتلك. بربي ما تقولوليش شنو التمثال هذاك الراجل اللي غادي. ايه ما تعيطوليش. خالي هذاك خالي في مقام بابا، راه ما هو بابا مشى للعمرة هكا هاو جبت خالي بحذايا، خاطر ديما يقولوا الخال والد والرب شاهد. اي اقعد عاد خالي، هاو جيب لك سي عمر جبن مريح sans sel كيما تحبوا انت، مش هكا سي عميراتو؟ يا خويا خذيت وربحت، اش قولك في هال diamant اللي عندي؟ والله انا لا فوت الله لا حاسدك عليه لا فوت الله، لا مراة لا خمسة وخميس عليه لا فوت الله، وتبارك الله لا فوت الله، ولا عيله لا كل كايله négatif، انا صدقني نخس كنضرب الكف لا فوت الله. والله على ذكر المدام، انا والله ماذا بيا نعرف يا اخي المدام خياطة هي في الاصل، خاطر نهار كامل وانت تقطع في حوايجك في التيرانات سي فوزي. فدلك عائلة فكاهة جاية. والله لا فوت الله كلامك صحيح لا فوت الله، لا مرتي قال يا خياطة فوت الله لكن حل عطري لا فوت الله. عمي فوزي انا قريتها في الفيسبوك، انت مشيت راني في ليبيا ومن بعديك كي رجعت لتونس قلت لهم نبدل في العجالي. فتلك الطفلة والله ضامرين. والله لا فوت الله كلامها صحيح لا فوت الله، انا قلت لا فوت الله علاش ما نبدلش العجالي فوت الله رخاص غاديك لا فوت الله العزة ب 10000 فوت الله، بدلت 4 وجيت لا فوت الله. ما مشيتش تراني وقت خلوا المنتخب الليبي تبارك الله عليك، رانيت منتخبات انت وكذا. انا رانيت برشا لا فوت الله ونضرب الكف، انا لا فوت الله معروف لا فوزي بنزرتي الحمد لله رب العالمين كل كايله négatif لا فوت الله، ونضرب الكف لا فوت الله، ما رانيت حتى واحد، خذيت العجل وروحت لا فوت الله. سي فوزي ما تغشش مني. انا ما تغشش. ما تتغشش مش ربي تغش. لا ما تغشش. حسب ما سمعت انا قالوا سي فوزي حل عجال. عجال في ليبيا وفي اشتري يطيح في المرنقيه العجال. والله لا كل كايله تحشموها لا فهمت الله، كل كايله لا ناقصين لا جايبين ذيف لا فهمت الله فهمت الله، والحمد لله رب العالمين اللي انا مانيش باش نضرب حتى واحد فيكم لا فهمت الله، ولا كل كايله عيله الله، وحل الباب يخرج الكل لا فهمت الله، وفي لا مال لا فهمت الله منين نخرج انا لا فهمت الله. عيله خرطر كل يوم على جوهرة FM. مسلسل عيلة خرطر، سلسلة من الأجواء العائلية الطريفة. عيلة خرطر، بطولة لطفي بندقة، مها شتورو، بلال العريبي، تمثيل رباب بوريو، ضيوف الشرف رامي بن عبد الله، كمال بن جيمة، أنيس الباجي، وصابر سيزار. عيلة خرطر.